ليس الغريب غريب الشام واليمن، بل الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في الذنب ويستوني. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت ذابت غفلة، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني يا نوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكار والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم بي ما كنت تعذرني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني. وجاءني المغسل في الحال شلحني، تلك الثياب رمى ثم نومني. وصار ينظر إلي ما كنت أستره من العيوب وما كان في زمني. وصار فوقي خرير الماء ينظفني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وربطوني من رأسي إلى قدمي، وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال، وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا، خلف الإمام صلى فودعني. وأنزلوني في القبر على مهل، وأرسلوا واحدا منهم يلحدني. وكشف الثوب عني لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه فأغرقني. وصفصف اللبن من فوقي وفارقني، وقال هلوا عليه التراب واغتنموا. في ظلمة القبر لا أم هناك، ولا أخ ولا أب شفيق يؤنسني. في ظلمة القبر ماذا أقول لهم من منكر ونكير؟ ما لي سواك إلهي من يخلصني. وانظر إلى من ملك الدنيا بأجمعها، هل فاز منها بغير الخيط والكفن؟ يا زارع الشر تحصده ثمرا، يا زارع الشر
الشر موقوفا على الوالد